césarienne، اولادي تعرضوا للاعتداء. نطلب من المشاهد كاملين، انا ابني ليه يموت؟ ابني ما عمل خامس، ابني ما عمل خامس. انا قلبي مشوي. نتمنى كل ام وكل اب يتدخلوا في هذا الشيء. نتمنى بس الحموشي يدينا الحق ديالنا، كيخلصوا علينا الفلوس ما كندوش الحق ديالنا. هاد الناس هادو كانوا كيبيعوا مخدرات حتى باب الدار ديالنا. صيفط بنو ضرب لي بنتي في الزنقة. كنتو مطيحين مضروبين، اللهم هذا منكر. واش المخزن ما كايناش في البلاد؟ وتعداو لي على ولادي البنات ولابني او في الانعاش دابا في غيبوبة في محمد الخامس. انا مهرس من يدي، عندي الضربة في راسي، ها هي فين هي مخيط 3 pointes غارقين، راسي كامل مضروب بالهراوات. غير النساء دابا هادو من النساء ديالهم كيضربوني انا، كيقدموا لي النساء ديالهم. هو اللي يبيع المخدرات. عليكم اخوتي، انا ساكن في اتجاه الحومه الحدث، الحومه بوحد، الزنقة 27. جينا نشكو بشي جيران، حاشا واش يكونوا شي جيران بحال هاد الناس هادو. هاد الناس هادو كانوا كيبيعوا مخدرات حتى باب الدار ديالنا. جينا مشينا دعيناهم، بغينا نطلق ديالنا، مشى شوف المخزن عمل الواجبات ديالو، طلع ضرب شهر، ملي خرج بقى حاقد علينا. خصهم حتى حنا يطلعونا للحبس، حنا ماشي ولاد الحبس، حنا باقي صغارين. انا في عمري 25، الناس كبارين كيبيعوا مخدرات، كيبغيو يتعرضونا حدا باب الدار. واحد الاخت ديالي هاد الايامات نهار قبل العيد خرجت تاخر، صيفطتها الوالدة تاخر، اختي خارجه من الباب، جا هو بقى كيزبل فيها، كان واقف حدا الباب، حدا الموطور ديالو، عنده الهراوه في وسط الموطور باش يدابزو. جات اختي خرجت باش تاخر، واحد الساعة زبل فيها، هي ما رضاتش عاوتاني، تشربكات الدعوة. وقبل من هيدا جات الوالدة عيطت، قبل ما توقع هذيك ال combat عيطت الوالدة من الخاوه، قالت له وليدي مشي déclarer في الدائرة 8، راه هاد الناس جاو تهجموا علينا في الدار. جا الخاوه هود من الدائرة 8، تلاقى بوليسي، قالوا راه شي ناس يتهجموا علينا، قالوا عيطوا 19. جا الخاوه طلعنا الدار كيجبر combat، تلاقينا انا وياه تما، جبرنا الوالدة مطيحه، خوتي مطيحين مضروبين. اللهم هذا منكر. واش المخزن ما كايناش في البلاد؟ خوتي كاملين مضروبين، الوالدة مضروبة، شنو غادي في البلاد؟ انا عمري شفت هذا الشيء هذا، عائلة كيتحاماو، شي ما تجي من العوامه، شي ما تجي من الخندق الورد، حنايا غير عائلة بسيطة. هادو وراثه بهم، حتى واحد ما كيحملهم في الزنقة، الزنقة كاملة كتدعيهم، وكامله ها la carte الشواهد، الناس الحومه شاهدين، كلشي كان حاضر، ما كايناش شي واحد اللي ما كيدعيهمش هاد الناس هادو، وعندهم سوابق وكلشي مديكلاري بهم في الزنقة، كيدبزوا معاهم. حنا ما كناديوهم، ما كناديو حتى واحد، ومعروفين الحمد لله، الله ياخذ فيهم الحق. عملت الشهادة الطبية؟ عملت الشهادة، لا الشهادة الطبية باقي ما عملتهاش حتى نهار الاربعاء. وهما مشينا لمحمد الخامس، الخاوه ديالي باقي مضروب، ضربوا حتى خاك، ضربوا حتى الخاوه ديالي باقي في الانعاش، مضروب من راسو. مشينا دخلنا لمحمد الخامس، واحد الساعة كان تما كان بوليسي، كان تما حاضر، ملي جاو بغاو يهجموا علينا في وسط محمد الخامس. علاش؟ عندهم واحد خيتي تما خدامه فرمليه، عندها كتحرط علينا اطباء، كتحرط علينا بزاف، حنا ما عاملين والو، ما فهمناش. ملي دخلنا لمحمد الخامس كنشوفوا كلشي كيتقلب علينا، خلونا تما. انا راسي تقريبا ساعة عاد خيطتو. اللهم هذا منكر، هذا ماشي، انا عمري شفت هذا الطبيب بحال هذا. هاد الناس خصهم ديكلاريتو بهم، ديكلارينا اولا قبل ما توقع ال combat، الوالدة عيطتنا الخاوه قالت له هودنا الدائرة 8، لحد الان هو مطلوقين، مطلوقين، والخاوه باقي في الانعاش مضروب. خصنا الخبرة ديال هذا الشيء هذا، لا عندهم شي شواهد هما، وحنا عندنا شي شواهد، ها هما فين هما، وحنا عندنا الدليل، ها الفيديوهات وها الكاميرات. يجوا يجيب مخزن يشوف كاميرا ديال الحومه باش ما نظلموهمش حتى حنايا، يشوفوا كلشي. وهما ديما كيتعداو علينا، كيتعداو على الناس الحومه كاملين، كيضربوا لهم ولادهم. الخاوه مضروب مرة من راسو وطايح كيستعملوا على راسو. تشوف ديك الفيديو هذا كيألمك، هذا الفيديو وما عندي الدليل، ماشي كنزيد شي حاجة من راسي، انا كلشي بالدليل ديالي. انا خصني هذا الشيء هذا، السي الحموشي كنطالب السي الحموشي يشوفنا هذا المشكل هذا اسرع وقت. هادشي بزاف، الله يحفظ عند الطيح شي روح. 4 سنين وحنا كندعيو هاد الناس بزاف، ملي خرج من الحبس دايما كيأديونا وكيأديو الناس ديال الحومه، وما غيرونا في نهار ديال العيد، نهار قبل العيد، حشومه. انا مهرس من يدي، عندي الضربة في راسي، ها هي فين هي مخيط، 3 pointes غارقين، راسي كامل مضروب بالهراوات. غير النساء دابا هادو من النساء ديالهم كيضربوني انا، كيقدموا لي النساء ديالهم بزاف على هذا الشيء هذا. انا ما كنضربش النساء، هما كيتعداو على النساء، وها الفيديو كيبين كلشي. نتينا. كتدابز معاه ونسا مرا كتضربك بالهراوه ولا بالشفره راسك ولا ما عرفتش شنو كتضربها، ما عرفتش صار شي باش كيضربوني، عاد ضربوني شي حاجة بيضاء، واش ما عرفتش واش الغابرة ولا ملح عيني ما بقيتش حتى كنشوف، دهشروني. هما كانوا موجدين هذا الشيء هذا، وفيديو عندي كما بداوها هما اللي بداوها. عندك كاميرات في الدار وعندك كاميرا الزنقة. انا بغيت نمسي الحموشي والشيء هذا يتدخل. عندي المشكل مع هاد الناس اللي بقاو يادوني وادوا لي ولادي وضربوا لي ولادي وتعداو عليا وضربوا لي ولادي وتعداو لي على ولادي البنات، وابني او في الانعاش دابا في غيبوبة في محمد الخامس، وابني اخر مهرس مضروب من راسو. جوج البنات عندي مضروبين في الدار، وحده يلا دخلت 18 وحده عندها 14 عام. مشكل اول مشكل هو اللي يبيع المخدرات، كيبيع المخدرات اللي كيبيع ديك الناس كيجيو كيوقفوا الباب ديالي وكيبيع لي في الباب ديالي، كيبقى يسفه علينا وكيبقى تحرش في الباب ديالي. هضر معاه راجلي في كورونا قال الله يهديك الجار هذا من الناس اللي يجوا يشرو هذا الشيء خاصك يوقفوا في الباب ديالك وما تبقاش تبيع لي في الباب ديالي باش ما نتعرضش انا نخرج نطلب الامن من الباب ديالي. صافي بقى لي زبل في الراجل، بقى لي سفاه على الراجل، بقى تبع فينا. وغدا صيفط بنو ضرب لي بنتي في الزنقة، طيح لي بنتي يلا عندها 12 عام، كان 12 عام عندها بنتي، طيحها لي في الزنقة يا وحده الولد معاه، طيحوها لي في الزنقة ضرب بالي. ايوا ديك الساعة شكيت به انا، قدمت الشكاية به وقدمت الشكاية وابنو اللي ضربني مني بنتي، وصورناه كيما كيبيع المخدرات. دخل شهر د الحبس، تحبس شهر د الحبس، ما يخرج من الحبس بقى تابع فينا، قال ينتقم منا، بقى تابع فينا. اي مرة اللي تبعنا اللي ضرب لولادي الهجوم كامل بالدار فيها بخوتو وبالرجال دخوتو وبالعائله اللي يجيبوا معاهم ما كنعرفوهاش، اللي هجموا علينا الدار. العائلة اللي يجيبوه معاهم احنا ما كنعرفوهمش واش العائلة ديالهم، هاد المافيات اللي يجوا يهجموا عليا على ولادي وعلى الدار، وبقاو يتبعوا لولادي في الشارع، يتحرشوا لي بهم، تحرشوا لي في الدار بولادي. نهار ليلة العيد بقى يتحرش لي تحرش لي هو اللي في بنتي. نهار هذاك هضرت معاه قلت له ما تحرش ليش بنتي، بقى يزبل فيا، بقى يتحرش بيا حتى يزبل فيا سفاه علينا. صافي دخلت انا، دخلت ولادي، دخلت بحالي، خرجوا هما بالنساء ديالهم بالرجال ديالهم، خرجوا من الباب، خرجوا الهراويش ونجمعوا كاملين يقولوا لنا خرجوا هنايا، عندنا فيديو عليه، خرجوا هنايا باش نقتلوكم. صافي احنا خافنا، وبني الصغير انا عندي بني 7 سنين معاه، اللي خاف اللي شوف داك الشيء ما يبقاش يخرج، اللي شوف داك الشيء اللي بدا يبكي. ديك الساعة عيطنا بني انا عزيز اللي في غيبوبة محمد الخامس، اللي مضروب في غيبوبة محمد الخامس، عيطت له قلت له شوف عزيز احنا هاجمين علينا، هذا هاجموا علينا، هاجمين علينا، ودابا خرجوا الهراويش وخرجوا كل شيء، اي ما تجوا نتوما قالوا ماشي يضربوكم، الا خرجنا حنا ماشي يضربونا. قلت له دابا ما تجينا الدار حتى علم البوليس، وهاون عند البوليس وعلم البوليس، وما تجيش بحدكم للدار حتى تجوا مع البوليس عاد اجي. صافي قال لي يما ولا علم البوليس. صافي انا دخلوا في حالهم، بقاو شي ساعة واقفين تما، دخلوا في حالهم كحسن لي بصح دخلوا في حالهم. بقى هو لطيفو وبقى ليط لي الموتور. جيت انا قلت لبنتي حيت باباها ما عندوش التليفون ديال البصمات، عنده التليفون عادي، قلت لبنتي امشي جيب الكارطه باش نعيط لباك. خرجت بنتي، mais خرجت بنتي تحرج بيها، عاود تحرج بيها ماشي ضرب عليها. خرجت انا قلت له بدي نغوت نضرب لي على بنتي. صافي جات جرت لي بنتي من الباب، داوها الباب ديالهم، داوها الباب ديالهم، دخلوها للدار، الباب الدار نعذب الدار، تهجموا لي عليها 10 بهم. جرت لي بنتي من الباب، داوها الباب ديالهم، داوها الباب ديالهم، دخلوها للدار، الباب الدار نعذب الدار، تهجموا لي عليها 10 بهم، بالنساء ديالهم بالرجال ديالهم، تهجموا لي على بنتي اللي ضربوها لي. انا هزيت الزردومه في العود كان عندي في الدار تما، مشيت نضرب، مشيت نضرب باش ندافع على بنتي، ضربني طيفو، ضربني يدي. دابا غنوريكم الضرب، ضربني يدي، دابا غنوريكم الضرب. اي حاجة اللي كنت نخرج بيها باش ندافع على بنتي كيضربني عليه، كيضربني يدي. صافي ما بقيتش نقدر نحرك يدي، طيحوني تانايا، طيحوني تانا. الفيديو اللي عيشوفوه تانا طيحه في الارض، طلعوا في ظهري، ريشولي. بنسا ديالهم بولادهم كيضربوني في الارض. بنتي مشبره عندهم وانا مشبره عندهم، كيضربونا حتى شي واحد ما اعتقنا. نقيم الغوت تفلت انا، تفلت انا طلعت نرزنقه نقيم الغوت. بني لي يبكي داخل عنده 7 سنين، بنتي 14 عام طيحه تما، ضربه الرجله، ضربه الرجله ما بقاتش تقدر تمشي صافي. تما طاحت الزنقة، طلعت انا نقيم الغوت في الزنقة نشوف بني، حيتاش عيطون بني، عيطون بني عزيز، ما هي ما طلعوش البوليس معاه، عيطوا له قالوا له الام ديالك وخوتك تعرضوا للضرب، يضربوهم صافي. بني جا، بني جا بالعود في يدو. مهما ولا بني انا نقيم الغوت في الزنقة، عتقونا حتى واحد ما عتقنا. ولا بني صافي، ما ولا بني باش يضرب باش يدافع، حتى ضربوه طيحوه في الزنقة، طيحوه ضربوه طيحوه قتلوه، يزطموا له على راسهم. بني لا يموت، الناس كلشي مجموع، هو عبد هذا المجرم. خص كلشي يشوف هذا الفيديو، هذا مجرم، هذا من الناس مجرمين. انا ولادي تعرضوا لاعتداء صافي، انا ولادي تعرضوا لاعتداء. نطلب من المشاهد كاملين، انا ابني لا يموت، ابني ما عمل خامس، ابني ما عمل خامس، انا ابني واحد مهرس، واحد محمل خامس، ما شاف معين، ما شاف قديف. انا قلبي مشوي. نتمنى كل ام وكل اب يتدخلوا بهذا الشيء، ونتمنى مصلح موشي يدينا الحق ديالنا. كيخلصوا علينا الفلوس ما كندوش الحق ديالنا. 4 الشيكات، انا ولادي تعرضوا للاعتداء، عندي 7 سنين بني معاه، ما يقدرش يخرج من الزنقة، ما يقدرش يشوف خوتو مضروبين، ما بقاش يقدر ياكل، ما بقاش يقدر ينعس. 7 سنين عنده، ما يقدر ينعس، ما يقدر ياكل، يشوف خوتو كلشي مضروبين العائلة تاعه صافي، حتى العقل ما بقاش يعقل. انا نتمنى من الله نطلبوا الحق ديالنا، نطلبوا الحق ديالنا، يعطونا الحق ديالنا، ما يبقاش هذا الشيء على الرشوة وعلى الفلوس، ما يبقاش السيبه، ما يبقاش هذا اعتداء. انا كتعداو لي على ولادي في وسط البيت ديالي، انا ولادي معروفين متربيين تربيه حسنه، ما كيأذوا حد، معروفين ما كيأذوا حد، ما كيأذوا حتى شي واحد. انا ولادي معروفين تربيه حسنه، دابا تعداو لي عليهم ولادي كلشي مريضه في الدار، جد بناتهم مضروبين في الدار، واحد محمد الخامس غيبوبه، بني الحبيبة مهرس مضروب من راسو. هجموا علينا الناس اللي كيجيبونا ما كنعرفوهمش، كيهجموا علينا حتى الناس اللي يجيبونا، هذا مافيات، هذا مافيات، واللي يجيبونا المافيات معاهم. ماشي اول مرة وماشي جوج مرة، هذا 4 المرات وما حنا وقعنا. ونطالب من داكشي هاد السلطة، ونطالب من رجال الامن، نطالب من السي الحموشي يتدخلوا معانا، يعطونا الحق ديالنا.